السلام عليكم خاوتنا، حابين اليوم نوريكم واحد العفسة في فيديو قصير ان شاء الله، اللي هي الانسان كي يبدل les disques de frein ما ينيطوايش ال maillot تاعو. la crasse هذه قادر دير لك problème. بعد ما تركب ال disque تاعك يخرج يفيبري، تمشي بيه السمانه الاولى normal ومن بعدها تبدا في ال vibration. لازم نقيوه هنا papier à verre ولا brosse métallique باش تركب ال disque تاعك ما يديرش vibration. بزاف ناس هكذا يغلطوا هذه الغلطة، يركب direct بلا ما ينقي بلا والو. بعد ما تنقي خويا تركب ال disque نتاعك عند نظافة هاي ليك. هذا كي نحيناه بال marteau.